بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي لا تعذبني بعقوبتك، یعنی خدا با عقوبتت ادبم نکن، با مجازاتت ادبم نکن خدا. یعنی یه رفیق تذکری بهم بده، راه و جا و نشونم بده، یعنی توفیق توبه استغفار بهم عنایت کن. ولا تمکر بی فی حیلتک، من أين لي الخير یا رب، ولا یوجد الا من عندك، ومن أين لي النجاة ولا تستطاع إلا بك. للذي أحسن استغنى عن عونك ورحمتك، وللذي أساء واجترب عليك ولم يرضك خرجا عن قدرتك. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب، بك غرفتك وأنت دللتني عليك ودعوتني إليك، ولولا أنت لم أدر ما أنت. الحمد لله الذي أدعوه فيجيبني، وإن كنت بطيئا حين يدعوني. والحمد لله الذي أسأل فيؤتيني، وإن كنت بخيلا حين يستغرضني. والحمد لله الذي أنادي كلما شئت لحاجتي وأخلو به حيث شئت لسري بغير شفيع فيقضي لي حاجتي. الحمد لله الذي لا أدعو غيره ولا دعوت غيره، لم يستجب لي دعائي. والحمد لله الذي لا أرجو غيره، لو رجوت غيره لا خلف رجائي. والحمد لله الذي وكلني إليه فأكرمني، ولم يكلني إلى الناس فيهينوني. شکر خدایی رو که بهش توکل میکنم، اکرامم میکنه، دست نوازش به سرم میکشه. و
و به مردم تکیه نمی کند، به غیر او امیدوار نمیشم که اگر تکیه کنم خارم میکنه. والحمد لله الذي تحبب إلي وهو غني غني. والحمد لله الذي يخلقني حتى كأني لا ذنب لي. شکر خدایی رو که تحملم میکنه، با من با علم و بردباریش معامله میکنه. انگار من گناهی انجام ندادم، جادار فریاد بزنم بگم فربی احمد و شیمنی و حق بهمدی. فربی احمد و شیمنی و حق بهمدی. مولای من بهترین، خدای من عزیزترین پیش من و سزاوار من او رو شکر کنم. بگم خدا زبان شکر کردن بهمون بده، توفیق شکر نعمتات رو بهمون عطا کن. اللهم انی اجد سبل المطالب الیک مشرقا و مناهل الرجاء الیک مطرقا والاستعانة بفضلك لمن أملك مباخا وأبواب الدعاء إليك للصارخين مفتوحا وأعلم أنك للراجي بموضع الإجابة وللملوفين بمرصد إغاثة وأنا في اللهف إلى جودك والرضا بقضائك عوضا من منع الباخلين ومندوعة عما في عيد المستأثرين وأن الرائل إليك قريب المسافة وأنك لا تحتجب عن خلقك إلا أن تحجبهم الأعمال دونك. وقد قصدت إليك بطلبتي وتوجهت إليك بحاجتي وجعلت بك استغاثتي وبدعائك توسلي ومن غير استحقاق لاستماعك مني ولا استجاب لعفوك عني بل لثقتي بكرمك وسكوني إلى صدق وعدك ولجيل الإيمان بتوحيدك ويقيني بمعرفتك مني أن لا رب لي غيرك ولا إله
وحدك لا شريك لك اللهم أنت القائل وقولك حق ووعدك صدق واسأل الله من فضله إن الله كان بكم رحيما. خدایا خودت فرمودی و فرموده تو حقه، وعده تو راست خدا، از فضل خدا طلب کنید هر چه میخوای بخواد. خدا نسبت به شما مهربانه. واسأل الله من فضله ان الله کان بكم رحیما. خدا ما با کوله باری از خواسته ها و حاجات اینجا اومدیم، امیدوارانه نشستیم تو رو میخونیم خدا. ولیس من صفاتک یا سیدی انت امر بالصواب و تمنع العطیت و انت المنان بالعطیات علی عدل مملکتک و العائد علیهم بتأذن رأفتک. الهی ربيتني في نعمك وإحسانك صغيرا ونبهت باسمي كبيرا. فيا من رباني في الدنيا بإحسانه وتفضله ونعمه وأشار لي في الآخرة إلى عفوه وكرمه. بازم فریاد بزنیم الهی العفو الهی معرفتي يا مولاي دليلي عليك وحبي لك شفيع لك وأنا واثق من دليلي بدلالتك وساكن من شفيعي إلى شفاعتك. أدعوك يا سيدي بلسان قد أخرسه ذنبه رب أناجيك بقلب قد أوبقه جرمه. أدعوك يا رب راهبا راغبا راجيا خائفا إذا رأيت مولاي ذنوبي فزعت وإذا رأيت كرمك سمعت. فإن فوت فخير راهب وإن عذبت فغير ظالم. اگه عذابم کنی بهم ظلم نکردی خدا، من با اعمالی که انجام دادم در مقابل اون همه نعمتها و خوبیای تو مستحق عذابم. اما اومدم منو ببخشی
افم کنی مولا جانم بازم صدا بزنی الهی الف الهی الف الهی الف الهی الف حجتی یا الله فی جرأتی علی مسألتک معتیانی ما تکره معتیانی ما تکره وجودک و کرمک و عدلتی فی شدتی مع قلت عیایی رأفتک و رحمتک وقد رجوت أن لا تخيب بين ذين وذين منيتي فحقق رجائي واسمع دعائي دام بشنو يا خير من دعوت أفضل من رجا یا سیدی عملی آقای من آرزوام بزرگه عظم یا سیدی عملی و ساعت عملی فاعتنی من عفوك به مقدار عملی ولا تأخذني بأسوأ عملي فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين وحلمك يكبر عن مكافات المقصرين وأنا يا سيدي عائد بفضلك هارب منك إليك متنجز ما وعدت من السفق أمن أحسن بك ذنوب وما أنا يا رب وما خطري حبني بفضلك وتصدق علي بعفوك مولاي من بفضل رحمتك منو ببخش و با عفوت امشب بهم صدقه بده مولا جانم بازم یک صدا همه با هم الهی هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك أي رب جللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك فلو اطلع اليوم على ذنبي غيرك ما فعلته ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته لا لأنك أهون الناظرين وأخف المتلئين بل لأنك يا رب خير الساترين بل لأنك يا رب خير الساترين
حكم الحاكمين وأكرم الأكرمين ستار العيوب غفار الذنوب علام الغيوب تستر الذنب بكرمك وتؤخر العقوبة بعلمك فلك الحمد على حلمك بعد علمك وعلى عفوك بعد قدرتك ويحملني ويجرئني على معصيتك المكغني ويدعوني إلى قلة الحياء سترك وليا ويسرعني إلى التبثب على مهارمك معرفتي بسعة رحمتك وعظيم عفوك يا حليم يا كريم يا حي يا قيوم يا غافر الذنب يا قابل التوب يا قديم المن يا قديم الإحسان أين سترك الجميل أين عفوك الجليل أين فرجك القريب أين غياثك السريع أين رحمتك الواسعة أين عطاياك الفاضلة أين مواهبك الهنيئة أين صنائعك السنية أين فضلك العظيم أين منك الجسيم أين إحسانك القديم أين كرمك يا كريم به فاستنقذني وبرحمتك فخلصني کرامتت کجاست ای کریم ترین بخشندگان مولای من با همون کرامتت ما رو دریاب دستمونو بگیر از گناه از غیر خودت از عذاب آزادمون کن خدا و برحمتک فخلصنی یا محسن یا مجمل یا منعم یا مفضل لست اتكل في النجاة من عقابك على أعمالنا بل بفضلك علينا لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة تبدأ بالإحسان أمور وتعفو عن الذنب كرم فما ندري ما نشكر
أجميلا ما تنشر أم قبيها ما تستر أم عظيما ما أبليت وأولمت أم كثيرا ما منه نجيت وآفت يا حبيبا من تحبب إليك ويا قرة عين من لاذ بك وانقطع إليك أنت المحسن ونحن المسيئون فتجاوز يا ربي عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك وأي جهل يا رب لا يسعه وجودك أو أي زمان أطول من أناتك وما قدر أعمالنا في جنب نعمك وكيف نستكثر أعمالا نقابل بها كرمك بل كيف يضيق على المذنبين ما وسعهم من رحمتك يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة فبعزتك يا سيدي لو نرتني ما برئت من بابك ولا كففت عن تملقك دستت تملق و چاپلوسی بر نمی دارم که هر جایی تملق بده غیر از در خونه خدا ولا کففت عن تملقك لمن انتهى إلي من المعرفة بجودك وكرمك وأنت الفاعل لما تشاء تعذب من تشاء بما تشاء كيف تشاء وترحم من تشاء بما تشاء كيف تشاء لا تسأل عن فعلك ولا تنازع في ملكك ولا تشارك في أمرك ولا تضاد في حكمك ولا يعترض عليك أحد في تدبيرك لك الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين يا رب هذا مقام من لاذ بك واستجار بكرمك وألف إنسان كرم ونعم بك وأنت الجواد الذي لا يضيق أفواك إلهي ألم إلهي ألم إلهي ألم ولا ينقص فضلك ولا تقل رحمتك وقد توثقنا منك بالسفح القديم
والفضل العظيم وفضل العظيم والرحمة الواسعة أفتراك يا ربي تخلف ظنوننا أو تخيب آمالنا كلا يا كريم كلا يا كريم نه هرگز چنین احتمالی محاله فلیس آقا ذنبنا بک بلا آقا فیک تمعنا یا رب ان لنا فیک عملا طویلا کثیرا ان لنا فیک رجاء عظیما عصیناک و نحن نرجو ان تستر علينا و دعوناک و نحن نرجو ان تستجیب لنا تو رو خوندیم و میخونیم امیدمون امینه بشنوی جواب بدی مولا جان خودت فرمودی ادونی استجب لکم منو بخونید اجابت میکنم فحقق رجاءنا فحقق رجاءنا مولانا فقد علمنا ما نستوجب بأعمالنا ولكن علمك فينا وعلمنا بأنك لا تصرف ناغك وإن كنا غير مستوجبين لرحمتك فأنت أهل أن تجود علينا وعلى المذنبين بفضل سعتك فمن علينا بما أنت أهله وجد علينا فإنا محتاجون إلى نيلك يا غفار بنورك اهتدينا وبفضلك استغنينا وبنعمتك أصبحنا وأمسينا وبنعمتك أصبحنا وأمسينا یعنی شب و روزمون در بستر نعمتهای تو میگذره و گذراندیم خدا ذنوبنا بین یدک کول بار گناهان ما پیش روی تو پرونده سیاهم در مقابل تو خدا نستغفرك اللهم منها ونتوب إليك تتعبب إلينا بالنار ونعرضك بالذنوب خيرك إلينا نازل وشرنا إليك صاغر ولم يزال ولا يزال ملك كريم يأتيك عنا بعمل قبيح فلا يمنعك ذلك من أن توتنا بنغمك وتتفضل علينا بآلائك فسبحانك ما
بعدمک چقدر عظیمی خدا بزرگ و مهربانی و اکرمک چقدر کریمی مولا جانم با همه بدیام بازم دعوتم کردیم اجازم دادی بیام توی مهدیه بنشینم با حرف بزنم مناجات کنم وگرنه من کجا مهدی کجا باب این مجلسا کجا مولای من مبدن و محیدا تقدست اسماؤک و جل ثناؤک و کرم ثناؤک و فعالک انت الهی اوسع فضلا و اعظم علما من ان تبایسنی بفعلی و خطیئتی حالا فریاد بزنیم فلا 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 سيدي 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 اللهم اشغلنا بذكرك وعذنا من سخطك واجرنا من عذابك وارزقنا من مغانمك وانعم علينا من فضلك وارزقنا حج بيتك وزيارة قبر نبيك صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك عليهم وعلى أهل بيتك إنك قريب مجيب وارزقنا عملا بطاعتك وتوفنا على ملتك وسنة نبيك صلى الله عليه وآله اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا خدایا دیگه از گناهم بگذر خدایا از گناهان پدر و مادرامون بگذر همشون غرق دریای رحمتت کن خدایا با اونا با مهر و ملاطفت رفتار کن همان گونه که اونا در دامن لطف و محبت و مهربانیشون منو پرورش دادن ورحمهما کما ربیانی صغیرا اجزه ما بالاحسان احسانا و بالسیئات غفرانا اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منهم والاموات
تابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا ذكرنا وانثانا صغيرنا وكبيرنا حرنا ومملوكنا. كذب العادلون بالله وضلوا ضلالا بعيدا وخسروا خسرانا مبينا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. واختم لي بخير واكفني ما أهمني من أمر دنياي وآخرتي ولا تسلط علي من لا يرحمني واجعل علي منك باقية باقية ولا تسلبني صالح ما أنعمت به علي وارزقني من فضلك رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم احرسني بحراستك وحفظني بحفظك وكلاني بكلاءتك وارزقني عج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام وزيارة قبر نبيك والأئمة عليهم السلام. ولا تخلني يا ربي من تلك المشاهد الشريفة والمواقف الكريمة. اللهم تب علي حتى لا أعصيك والهمني الخير والعمل به وخشيتك بالليل والنهار ما أبقيتني يا رب العالمين. اللهم إني كلما قلت قد تهيأت وتأبعت وقمت للصلاة بين يديك وناجيتك ألقيت علي ناصا إذا أنا سلمت وسلبتني مناجاتك إذا ناجيت. مولاي من چه سریه چی شده هرگاه میخوام آماده بشم 2 رکعت نماز بخونم خودم آماده میکنم برا راز و نیاز با تو. خستگی و کسالت بهم رو میاره هرگاه دست به داور میدارم حال مناجات از دلم میره خدا چی به سرم اومده مالی
كلما قلت قد سلمت سريرتي وقرب من مجالس التوابين مجلسي أرزت لي بلية أضالت قدمي أرزت لي بلية أزالت قدمي فالت بيني وبين خدمتك مولاي من هر وقت خودم و سالم یابم. یعنی گمان میکنم از بدیا دور شدم، به مقام تو به کارا نزدیک شدم، به خوبا نزدیک شدم. یه وقت حادثه ای پیش میاد، قدم ها میلرزه میان من و تو، بین من و عبادت و خدمت تو فاصله میاندازه خدا. سیدی لعلک عن بابک ترتنی و عن خدمتک نهیتنی او لعلک رأيتني مستخفا بعدك فأقصيتني نکنه من رو گردان از خودت یافتیم، از چشم محبتت منو انداختی مولا جان. أو لعلك رأيتني معرضا عنك فقليتني، أو لعلك وجدتني في مقام الكاذبين فرفضتني، أو لعلك رأيتني غير شاكر لنعمائك فهرمتني، أو لعلك فقدتني من مجالس العلماء فخذلتني، أو لعلك رأيتني في الغافلين فمن رحمتك آيستني، أو لعلك رأيتني آلف مجالس البتالين فبيني وبينهم خليتني، أو لعلك لم تحب أن تسمع دعائي فباعدتني، أو لعلك بجرمي وجريرتي كافيتني، أو لعلك بقلة حيائي منك جازيتني، فإن عفوت يا ربي فطالما غفوت عن المذنبين قبل از من خیلی ها رو بخشیدی خدا، مثل منی رو هم ببخش، عفوم کن مولای من، همه با هم فریاد بزنیم الهی العفو الهی العفو.
ألا لأن كرمك أي ربي يجل عن مكافات المقصرين وأنا عائد بفضلك هارب منك إليك متنجز ما وعدت من السفح أمن أحسن بك ظنه إلهي أنت أوسع فضلا وأعظم حلما من أن تقايسني بعملي أو أن تستزلني بخطيئتي وما أنا يا سيدي وما خطري هبني بفضلك سيدي وتصدق علي بعفوك وعفت بما صدق بدم وبلا جانب بازم یک صدا فریاد بزنیم الهی علاف الهی علاف الهی علاف وتصدق علي بعفوك وجللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك سيدي أنا الصغير الذي ربيته وأنا الجاهل الذي علمته وأنا الضال الذي هديته وأنا البديع الذي رفعته وأنا الخائف الذي آمنت وأنا الجائع الذي أشبعت وأنا العطشان الذي أرويت والعار الذي كسوت والفقير الذي أغنيت والضيف الذي قويت والذليل الذي أعززت والسقيم الذي شفيت والسائل الذي أعطيت والمذنب الذي سترت والخاطئ الذي أقلت وأنا القليل الذي كثرت والمستضعف الذي نصرت وأنا الطريد الذي أوبيت أنا يا رب الذي لم أسترجك في الخلاب ولم أراقبك في المنام أنا صاحب الدواء العظمى أنا الذي على سيد اجترى أنا الذي عصيت جبار السماء أنا الذي أعطيت على معاصي الجليل الرشام أنا الذي حين بشرت بها خرجت إليها أصحاب
أنا الذي أمهلتني فمرعوت وسترت علي فما استيت وعملت بالمعاصي فتعديت وأسقطتني من عينك فما بالت فبعلمك مهلتني وبسترك سترتني حتى كأنك أغفلتني ومن عقوبات المعاصي جنبتني حتى كأنك استحييتني لما عصيك نسيتك وانا بربوبيتك جاهد ولا بأمرك مستخير ولا لعقوبتك متعرض ولا لبعيدك متهالك ببدام و تهدیدای تو بی‌اعتنا نبودم مولای من نه هرگز چنین نبوده لابد مدامیاد پس چی شد مرتکب شدی اعمالی رو که نباید لکن خطیئتون عرفت و سولت لنفسی و غلبنی امای و آننی علی شقوتی و غرنی سترک المرخام علی فقد عصیتک و خالفتک بجدی فلا نار من عذابک من یستنقذنی و من عید الخصماء قدر من یخلصنی و به حبل من اتصلوا انت قطعت حبلك عني فما سوتا على ما احصى كتابك من عملي الذي لولا ما ارجو من كرمك وسعت رحمتك ونهيك إياي عن القنوت لقنت عندما أتذكرها يا خير من دعاه داء وأفضل من رجاه راج اللهم بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد إليك وبحكم النبي الأمي القرشي الهاشمي العربي التهامي المكي المدني أرجو الزلفة لديك فلا توهش استينا سيماني ولا تجعل ثوابي ثواب من عبد سواك
فإن قوما آمنوا بألسنتهم ليهدنوا به دماءهم فأدركوا ما عملوا وإنا آمنا بك بألسنتنا وقلوبنا لتعفو عنا. یه فقط به زبان ایمان آوردن تا جانشون آزاد بشه، به خواسته هاشون برسن و رسیدن خدا با. اما ما نه فقط با زبان که هم با دل به تو ایمان داریم و مؤمن شدیم خدا با. تا در آغوش عفو خودت پناهمون بدی مولا جانم. و انا منا بک بألسنتنا و قلوبنا لتعفو عنا فادرکنا ما عملنا و ثبت رجائک فی صدورنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فبعزتك لو انترتني ما برئت من بابك. به عزتت قسم میخورم اگه از در خونت ردم کنی نمیرم خدا. ولا کفرت عن تملقک، دست از تملق و چاپلوسی بر نمیدارم. لما لم قلبی من المغرفت بکرمک و سعت رحمتک. مزمم با هم یک صدا فریاد بزنیم الهی علف، الهی علف، الهی علف. الا من یذهب العبد الا الى مولاه. بنده کجا میتونه بره، کجا میتونه فرار کنه غیر از دامان مولای خودش. و الی من یلتجئ المخلوق الا الی خالقه. الهی لو قرنتني بالأسفار ومنعتني سيبك من بين الأشهار ودللت على فضائقي عيون العباد وأمرت بي إلى النار وولت بيني وبين الأبرار. ما قطعت رجایی منک. اگه تو آتشم بیندازی بین من و خوبان درگاهت فاصله بیندازی، محاله که ناامید بشم دست بردارم از آستانه مهر و محبت تو رو بگردونم. و ما صرفت تعمیلی للعفو عنک. الهی العف، الهی العف، الهی.
وما صرفت تعميلي للعفو عنك ولا خرج حبك من قلبي. أنا لا أنسى يديك عندي وسترك علي في دار الدنيا. پرده پوشی های تو رو فراموش نمی کنم. هرچه توی دنیا بد کردم تو پوشاندی، آبرومو نبردی خدای من. سیدی اخرج حب الدنیا من قلبی واجمع بینی وبين المصطفى وآله خيرتك من خلقك وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وآله. وانقلني إلى درجة التوبة لك وأعني بالبكاء على نفسي فقد أفنيت بالتسليف والآمال أمري وقد نزلت منزلة لا يسير من خير فمن يكون أسمع حالا مني إن أنا نقلت على مثل حالي إلى قبري لم أمهده لرقدتي ولم أفرش بالعمل الصالح لنجعتي وما لي لا أبكي فلا أدري إلى ما يكون مسيري وأرى نفسي تخادعني وأيامي تخاتلني وقد خفقت عند رأسي أجنة الموت فما لي لا أبكي لخروج نفسي أبكي لظلمة قبري أبكي لضيق الأديب أبكي لسال منكر ونكير إياه گریه میکنم برا وقتی که اون دو ملک میاد شروع میکنن به سوال کردن من ربک من کتابک من امامک من نبیک من قبلتک اگه زبانم یاری نکنه نتونم جواب بدم وای بر من ابکی لخروجی من قبری عریانا دلیلا حاملا ثقلی علی ظهری انظر مرة عن يميني وأخرى عن شمالي إذ الخلائق في شأن غير شأني لكل امرئ منهم يومئذ
شأن يغني وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترقها قترة وذلة سيدي عليك مؤملي ومعتمدي ورجائي وتوكلي وبرحمتك تعلقي تصيب برحمتك من تشاء وتهدي بكرامتك من تحب فلك الحمد على ما نقيت من الشرك قلبي ولك الحمد على بسط لساني أفبلساني هذا الكلب أشكرك أم بغاية جهدي في عملي أرضيك وما قدر لساني يا رب في جنب شكرك وما قدر عملي في جنب نعمك وإحسانك إلهي إن جودك بسط ومديد وشكرك قبل غمدي سيدي إليك رغبتي وإليك رهبتي وإليك تأميلي وقد صاغني إليك أملي وعليك يا والدي أكفت همتي ففيما عندك انبسطت رغبتي ولك خالص رجائي وخوفي وبك أنست محبتي وإليك ألقيت بيدي وباب لطاعتك مددت رهبتي يا مولاي بذكرك عاشق قلبي وبمناجاتك بلغت قلم الخوف غني فيا مولاي فيا مؤملي فيا منتهى سؤلي فرق بيني وبين ذنبي المانع من لزوم طاعتك وديم السمع منك الذي أوجبته على نفسك من الرأفة والرحمة فالأمر لك وحدك لا شريك لك فالخلق كلهم يعلوك وفي قبضتك وكل شيء خاضع لك تباركت يا رب العالمين
إلهي ارحمني إذا انقطعت هجتي وكلا الجواب كلساني عطاش عند سؤالك إياي لبي فيا عظيم رجائي لا تخيبني إذا اشتدت فاقتي ولا تردني لجاني ولا تمنعني لغلة صبري أعتني لفقري وارحمني لضعفي سيدي عليك معتمدي ومؤبلي ورجائي وتوكلي وبرحمتك تعلقي وبفنائك أخذت رهلي وبجودك قصد طلبتي وبكرمك أي رب أستفتح دائي ولديك أرجو فوقتي وبغناك أجبر غيلتي وتحت ظل غفوك قيامي وإلى جودك وكرمك أرفع بصري وإلى معروفك قديم نظري فلا تردني بالنار وأنت موضع أملي فلا تسكن العافية فإنك قرة عيني يا سيدي يا سيدي يا سيدي لا تكذب ظني بإحسانك ومعروفك فإنك ثقتي ولا تحرمني ثوابك فإنك العارف بفقري إلهي إن كان قد دنا أجلي ولم يقربني منك عملي فقد جعلت الاعتراف إليك بذنبي وسائل إلي إلهي إن عفوت فمن أولى منك في الأرض إلهي العاف إلهي العاف إلهي العاف وإن عذبت فمن أعدل منك في الوجه ارهام في هذه الدنيا غربتي وعند الموت كربتي وفي القبر وهدتي وفي اللهد وهشتي وإذا نشرت للحساب بين يديك كلما
موقفي واغفر لي ما خفي على الآدمين من عملي وأدم لي ما به سترتني وارحمني سريعا على الفراش تقلبني أيدي أحبتي وتفضل علي ممدودا على المغتسل يقلبني صالح جيرتي وتهنن علي مهمولا قد تناول الأقرباء أطراف جنازتي میان دوستان اطرافیان خویشانم هر کدوم یه گوشه یه تابوتو میگیرن به دوش میبرن هر از گاهی رو زمین میگذارن میگن این با قبر انسی نداشته و نداره یه مرتبه به طرف قبر نبرید مولا جانم خودت بهم رحم کن وجد علی منقولا قد نزلت بك بعيدا في حفرتي ورهم في ذلك البيت الجديد غربتي یکی میاد بنده کفنم رو باز میکنه طرف راست صورتم رو خاک قبر میگذاره بدنم رو آرام آرام تکون میده یکی تلقین میخونه افهم اسمم یا فلان ابن فلان یا وكلتني إلى نفسي هلكت سيدي فبمن تغيث إن لم تقلني غفرتي فإلى من أفزع إن فقدت عنايتك في ذجرتي وإلى من ألتجئ إن لم تنفس كربتي سيدي من لي ومن يرحمني إن لم ترحمني وفضل من أؤمل إن هدمت فضلك يوم فوقتي وإلى من الفرار من الذنوب إذا انقضى أجلي سيدي لا تعذبني وأنا أرجوك إلهي هدد رجائي ومن خوفي فإن كثرة ذنوبي لا أرجو فيها إلا غفرانك إلهي
إلهي على سيدي أنا أسألك ما لا أستحق وأنت أهل التقوى وأهل المغفرة فاغفر لي وألبسني من نذرك ثوبا يغطي علي التبعات وتغفرها لي ولا أطالب بها إنك ذو من قديم وسفح عظيم وتجاوز كريم. إلهي أنت الذي تفيض سيبك على من لا يسألك وعلى الجاهدين بربوبيتك فكيف سيدي بمن سألك وأيقن أن الخلق لك والأمر إليك تباركت وتعاليت يا رب العالمين. سيدي عبدك ببابك أقامته الخصاصة بين يديك يقرأ باب إنسانك بدعائك فلا تعرض بوجهك الكريم غني واقبل مني ما أقول فقد دعوت بهذا الدعاء وأنا أرجو أن لا تردني معرفة مني برأفتك ورحمتك. إلهي أنت الذي لا يخفيك صائب ولا ينقصك نائب أنت كما تقول وفوق ما نقول. اللهم إني أسألك صبرا جميلا وفرجا قريبا وقولا صادقا وأجرا عظيما. أسألك يا رب من الخير كله ما علمت منه وما لم أعلم. أسألك اللهم من خير ما سألك منه عبادك الصالحون يا خير من سئل وأجود من أعطى. آتني سؤلي في نفسي وأهلي ووالدي وبلدي وأهل هزانتي وإخواني فيك وأرغد عيشي وأظهر مربتي وأصلح جميع أهوالي واجعلني ممن أتلت أمرا وحسنت أملا وأتممت عليه نعمتك ورضيت عنه وأحييته حياة طيبة في أدوم السرور وأسبغ الكرامة وأتم العيش. إنك تفعل ما تشاء ولا نفعل ما يشاء غيرك. اللهم
خصني منك بخاصة ذكرك ولا تجعل شيئا مما أتقلب به في آناء الليل وأطراف النهار رياء ولا سمعة ولا أشرا ولا بترا واجعلني لك من الخاشعين. اللهم أعتني السعة في الرزق والأمن في الوطن وقرة العين في الأهل والمال والبلد والمقام في نعمك عندي والصحة في الجسم والقوة في البدن والسلامة في الدين واستعملني بطاعتك وطاعة رسولك محمد صلى الله عليه وآله أبدا ما استعمرتني واجعلني من أوفر عبادك عندك نصيبا في كل خير أنزلته ومنزله في شهر رمضان في ليلة القدر. خدایا چه به خوبان درگاهت عطا میکنی به ما هم عطا بفرما. خدایا جسم و جانمون آماده درک شبهای قدر قرار بده و ما انت منزله في كل سنة من رحمة تنشرها وعافية تلبسها وبلية تدفعها وحسنات تتقبلها وسيئات تتجاوز عنها وارزقني حج بيتك الحرام في عامنا هذا وفي كل عام وارزقني رزقا واسعا من فضلك الواسع واصرف عني يا سيدي الأسواق واقض عنا الدين والظلمات حتى لا أتأذى بشيء منه وخذ عني بأسماع أبدالي وأبصار أعدائي وحسادي والباغين علي وانصرني عليهم وأقر عيني وفرح قلبي واجعل لي من همي وكربي فرجا ومخرجا واجعل من أرادني بسوء من جميع خلقك تحت قدمي واكفني شر الشيطان وشر السلطان وسيئات عملي وطهرني من الذنوب كلها واجرني من النار بعفوك وادخلني الجنة برحمتك وزوجني من الحور العين بفضلك والهقني بأوليائك الصالحين محمد وآله الأبرار الطيبين الطاهرين الأخيار صلواتك عليهم وعلى أجسادهم وأرواحهم ورحمة الله وبركاته
إلهي وسيدي وعزتك وجلالك لئن طالبتني بذنوبي لأطالبنك بعفوك ولئن طالبتني بلؤومي لأطالبنك بكرمك ولئن أدخلتني النار لأخبرن أهل النار بحبي لك. إلهي وسيدي إن كنت لا تغفر إلا لأوليائك وأهل طاعتك فإلى من يفزع المذنبون. اگه قرار باشه فقط با خوبا سر و کار داشته باشید مثل من گناهکارا کجا باید برم؟ یعنی امشب کجا باید میرفتم؟ کدوم در خونه رو میزدم از تو کریم تر باشه خدا؟ و این كنت لا تكرم إلا أهل الوفاء بك فبمن يستغيث المسيء؟ إلهي إن أدخلتني النار ففي ذلك سرور أدبرك. خدای من اگه تو آتشم بیندازی دشمنت خوشحال میشه، شیطان خوشحال میشه، میگه کار خودمو کردم بالاخره اغواش کردم، اهل آتش شد. و این ادخلتنی الجنة ففي ذلك سرور نبيك وأنا والله أعلم أن سرور نبيك أحب إليك من سرور عدوك. اللهم إني أسألك أن تملأ قلبي حبا لك. خدایا از تو میخوام کاری کنی دلامون مملو و از محبت تو بشه و خشیتم منک و تصدیقا به کتابک و ایمانا بک و فرقا منک و شوقا الیک یا ذا الجلال والإكرام. حبب إلي لقاءك وأحبب لقائي واجعل لي في لقائك الراحة والفرج والكرامة. اللهم ألغني بصالح من مضى واجعلني من صالح من بقي وخذ بي سبيل الصالحين وإني على نفسي بما تعين به الصالحين على أنفسهم واختم عملي بأحسنه واجعل ثوابي منه الجنة برحمتك وإني على صالح ما آتيتني وثبتني يا رب ولا تردني في سوء استنقذتني من يا رب العالمين. اللهم إني أسألك إيمانا لا أجل له دون لقائك أحيني ما أحييتني غلاك وتوفني إذا توفيتني غلاك وبعثتني وبعثني إذا بعثتني غلاك وأبرئ قلبي من الرياء
والشك والسمعة في دينك حتى لا يكون عملي خالصا لك. اللهم اعطني بصيرة في دينك وفهما في حكمك وفقها في علمك وكفلين من رحمتك وبرا يحجزني عن معاصيك وبيض وجهي بنورك واجعل رغبتي فيما عندك وتوفني في سبيلك وعلى ملة رسولك صلى الله عليه وآله. اللهم إني أعوذ بك من الكسل والفشل والهم والجبن والبخل والغفلة والقسوة والمسكنة والفقر والفقر وكل بلية والفواحش ما ظهر منها وما بطن. وأعوذ بك من نفس لا تغنى وبطن لا يشبع وقلب لا يخشى ودعاء لا يسمع وعمل لا ينفع. فأعوذ بك يا رب على نفسي وديني ومالي وعلى جميع ما رزقتني من الشيطان الرجيم إنك أنت السميع العليم. اللهم إنه لا يجيرني منك أحد ولا أجد من دونك ملتحدا فلا تجعل نفسي في شيء من عذابك فلا تردني بهلكة ولا تردني بعذاب أليم. اللهم تقبل مني وأعلى ذكري وارفع درجتي وهد بذري ولا تذكرني بخطيئتي. خدایا دامون اجابت کن، خدایا درجاتمونو بالا ببر، گناهانمونو بریز. خدایا بدیام و لغزشام و گناهانمونو به یادمون نینداز، به رخ ما نکش خدا. وجعل ثواب مجلسی و ثواب منسقی و ثواب دعایی رضاک والجنة. وأعطني يا رب جميع ما سألتك وزدني من فضلك إني إليك راغب يا رب العالمين. اللهم إنك أنزلت في كتابك أن نعفو عمن ظلمنا وقد ظلمنا أنفسنا فاعف عنا فإنك أولى بذلك منا. وأمرتنا أن لا نرد سائلنا عن أبوابنا وقد جئتك سائلا فلا تردني إلا بقضاء حاجتي. أمرتنا بالإحسان إلى ما ملكت أيماننا ونحن أرقاؤك فأعتق رقابنا من النار يا مخزي عند كربتي ويا غوثي عند شدتي.
إليك فزرت وبك استغفت ولذت لا ألوذ بسواك ولا أطلب الفرج إلا منك فاغثني وفرج عني يا من يفك الأسير ويعفو عن الكثير اقبل من اليسير واعفو عن الكثير إنك أنت الرحيم الغفور اللهم إني أسألك إيمانا تباشر به قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لن يصيبني إلا ما كتبت لي فردني من العيش بما قسمت لي يا أرحم الراحمين إلهي على إلهي أنا